اخوان، السلام عليكم، صباح الخير، نهاركم مبروك. الدنيا مشمشه زويونه، كي دايرين؟ مع الصحه، لاباس، كلشي بخير. المهم، اليوم جيت نهضر لكم على واحد القضية حتى واحد ما كيهضر عليها، je pense حتى واحد ما هضر عليها. انا عندي واحد جوج ديال الحوايج، غنوريك الفرق ما بين واحد والاخر. بلاتي نضركو المعلومات الشخصيه. المهم، بلاتي بلاتي. المهم، الفرق ما بين هذا permis ديال المغرب، نضركو بعدا المعلومات الشخصية هادو، وال permis ديال امريكا. شو هاد التصويره، شوف شوف شوف، سبحان الله العظيم، شو هاد التصويره، شوف. وال permis ديال امريكا، شوف شو هنا التصويره. هنا كنبان معقول، شو هنا كنبان ضحك. هذيك اللي في الهجره، هذيك اللي دوزات ديال ال permis هنا، قالت لي سمايل، ضحك، وانا نضحك. هنا كدير لهم التصويره. هنا غنوريكم كيفاش كيتصايب هذا وكيفاش كيتصايب هذا. OK، نبداو بال permis المغربي. ال permis المغربي ملي كتبغي دوزو، اول حاجة خاصك تكون عندك l'âge ديالها فوق 18 عام، يعني تكون âgé، تكون واعي، يعني تكون بالغ، عندك la carte nationale. المهم، عندك la carte nationale، ملي كتبغي تدوز ال permis directement كتقصد اش كيقول لي، كتقصد المدرسة ديال auto-école. يعني ما كديرش شي حاجه، كتمشي directement المدرسة ديال auto-école، هما اللي كيعلموك الكود، هما اللي كيعلموك السوقان، هما كيعلموك كلشي، فاهمين؟ بغيتي دير ال permis في المغرب، كتمشي المدرسة ديال auto-école، مدرسه التعلم ديال اللغة ديال السياقه. كتمشي عندهم، كتعطيهم واحد 200 ولا 300 ولا 500 درهم، وكتما غادي بشوية بشويه، وكتبدا وقيلا كيتسمى داك code rousseau، كتبدا تحفظ في الاجوبه، في الاسئله. كاينه تقريبا شي 24 سلسله، وكل سلسلة فيها 40 سؤال. شو الكثرة كيفاش داير. ومع العلم بان هذا ديال المغرب، تسوق بها في المغرب، خارج المغرب ما تسوقش به. كاين بعض الدول الافريقية ولكن يشدوا معك الزكار، خاصك passeport، خاصك كذا. المهم، ما علينا. ملي كتعطيهم، كتبقى عليهم بشوية بشوية بشويه، يعني كيديروا معاك تقريبا، دابا راه je pense وصل دابا واحد 56 الف ريال، يعني 2800 درهم حتى 3000 درهم. كتحفظ، ملي كتشوف راسك حفظتي، وخاصك تجيب فوق 30، يعني كتوقع 40 سؤال، خاصك تجيب 30 سؤال باش يلا كتسمى مقبول، فهمتي؟ انا نهضر مع النظام القديم اللي دوزت، و je pense راه هو اللي مازال. لا، ماشي، انا جيت ما بين النظام القديم والجديد، يعني جيت بيناتهم. المهم، كتمشي المدرسه، كتكلف لك بكل شيء، انت كتعرف دير غير التصاور وكل شيء، كتعطيك étape par étape، يعني كتبقى تقول لك étape par étape شنو غادي دير. ملي كتقرب دوز الامتحان ديالك وكتحس بانك حفظتي، صافي حفظت الامور، كلشي زاكي، كلشي مزيان، كتمشي دير واحد la visite ديال العينين، كيشوفوا العين ديالك. هذيك ساهله، ماشي كتمشي لواحد البلاصة هذه في كتشوف هذه، كتشوف كتشوف لتحت كذا كذا كذا، كيعطيك واحد الورقة كديرها ب 120 درهم حتى 150 درهم validé، كيعطيوك هذيك الورقه. كتمشي لدار الضريبه، كتخلص واحد الفلوس، دابا كانوا تقريبا شي 600 درهم، كتخلص واحد 600 درهم، كتخلص كلشي. بغيتي المدرسة تكلف لك كتعطيها، بغيتي تكلف انت راسك كتكلف، ولكن اللي غتدفع لك ال dossier لل service des mines، يعني البلاصة اللي غتدفع عليها ال permis، auto-école اللي كتكلف لك، فاهمين؟ فاهمين في هذه القضيه؟ مني صافي جا يوم نهار الامتحان، صافي كملتي الحفاظه ديالك، الامور ديالك، مخلص ال auto-école، خاصك تخلص لها كلشي. يعني ما كيقولوش لك هذيك القضية ديال يبقاو يتسالوك وانت تمشي تدوز الامتحان، ما عندهمش هذه القضيه، تكمل لهم فلوس. كتجي نهار الامتحان، كتمشي مع الصباح، كيعطوك واحد الورقة ديال فيها واحد l'invitation بان راه عندك هاد ال groupe اللي غتدخل فيه، معاش التوقيت وكذا. راه ملي كتمشي قدام service وكيتاكلوا على l'adresse، كتمشي قدام service كيبان لك قشله ديال عباد الله واقفين كيتسناو، وكاين قدام باب واحد خونا في الله، وا ال groupe رقم 15 يطلع. كطلع قدامك ال PC، كتبقى تكوشي نفس داك الشيء اللي كنتي حفظتي، كتبقى تكوشي. الا بانت لك هاد البلاكه كذا، شنو كتعني؟ واش بلا ما تفوتش 90 كذا، الاسئلة ديالها، كتبقى تكوشي، valider، تكوشي، تفاليدي، تكوشي، تفاليدي. في الاخر كيطلع لك في الكمبيوتر، كيطلع لك بانك راك نجحتي ولا ما نجحتيش. نجحتي، كدوز تصور وتسيني. بحال مثلا دابا انت ال signature ديالي سينيت لتحت، شتيها؟ كتصور وكتسيني. هذيك التصويره اللي تصورتي انت نهار الامتحان، هذيك غلط دايرين. كتصور نهار الامتحان انت شاد داك الخلعة وضا النهار كامل وانت في الشمس وضاربه فيك الشمس ووجهك كيكحال وكتكرفص، وفي الاخر كيجيو كيستات كتسالي permis وكيصوروك. علاش؟ تخرج في هذا ال permis ديال الورقه، ولكن في البلاصة كيعطيوك كارطونه مع ال dossier ديالك. راه كتعطيهم هذاك ال dossier ديالك، فيه واحد الوراق، فيه كلشي، واحد ال dossier ديالك كيعطيك، كيتقادوا لك ديك المدرسه، كيقادوا لك، كيعطيوك داك ال dossier مقاد. هذوك الوراق فيهم واحد الكارطونه، ملي كتفاليدي الكتابي كيقول لك بانك فاليديتي الكتابي، كيطبع لك نجحتي في الكتابي. ما نجحتيش في الكتابي، كيعطيوك 15 يوم. تصانت ليا مزيان، كيعطيك 15 يوم باش يمكن لك دير عاوتاني مرة اخرى الكتابي. كيعطوك جوج مرات، من بعد كتعاود à zéro ال dossier والروينه وكل شيء. كملتي الكتابي وسهل الله وفاليديتي، جيتي فوق 30، نجحتي، خاصك تمشي دوز الصوغان. كاين بعض البلايص كدوز الصوغان في نفس النهار. الا كنت دوزتي مع الصباح امتحان انت الاول، في العشية كدوز الصوغان. كاينين بعض المرات كدوز في العشيه، كيقول لك سير حتى الغدا ولا حتى نهار، الا كان بالجمعة كيقول لك حتى نهار الاثنين ولا شي حاجه. ملي كتمشي للصوغان، ملي كتمشي للصوغان، شوف واحد 90%، شوف واحد 90% ديال، انا نقول لك واحد 90%، 10% اللي قليل، واحد 90% خاصك تحط الرشوه، خاصك تدور مع داك تعطي واحد 300 درهم. واحد 90%، انا كنقول لكم اللي كاين 90%. انا ما عطيتش، ما عنديش. نكذب عليك؟ رانا دوزت ال permis عندي فاش دوزت ال permis في 2010، راه عنده 16 عام. هي فين؟ هي في 2010، اشياء 2010 دوزت ال permis، يعني ما عنديش، باقي كنقرا انا ال permis. انا اصلا مسلف فلوس وها من la bourse ديال المدرسة باش دوزت ال permis. المهم ما علينا. سولني داك خونا في الله، ملي كتبغي دير السوقان شنو هو؟ كيعطوك طوموبيل اللي دوزتي فيها ديال المدرسة اللي خلصتيها. انا دوزت في السلا، فهمتي؟ انا دوزت في السلا. كتمشي اش كيقول لي؟ فين؟ بلاتي نشوف سلا. دوزتو في سلا، واخا ماشي ولد سلا، انا كنت نقرا في سلا. كيعطوك الطوموبيل، كدير direct première، كتمشي direct، ما كيكون معاك حتى شي واحد، يعني تتفاليدي الاولاني عاد كدير لك الدورة الشرفيه، كتمشي directement. من بعد كترجع marche arrière، من بعد كدير l'entrée، كتدخل الكراج، وملي كدير الكراج كترجع وكدير stationnement arrière، يعني كتستاسيوني بال arrière. ملي كتفاليدي هادو كاملين وما كضربش واحد les barrières، راك نجحتي. انا دابا كتمو غاديين ثلاثة ديال الطوموبيلات، على حسب بلاصة فين غندير. ثلاثة ديال الطوموبيلات كنا غادي، وانا كنت انا اخر واحد. donc هاد الاولانية مشات ورجعت marche arrière مزيان، مشات رجعت marche arrière، جات النوبة ديالي انا. فاش جينا stationnement ديال الكراج، مع كراج دايرين ثلاثة ديال الكراجات، كخصك تدخل فيهم بحال شكل ديال دايرين واحد العصي بحال هكا، وكتدخل وكتخرج. انا فاش انا اخر واحد دخلت بف ورجعت عاوتاني، هو يجي عندي داك اجي عندي واحد l'ingénieur تمايا ديال السوقان. هما كيقولوا لي l'ingénieur، ما عرفتش واش مهندس ولا مهندس، انا ما عرفتش ديك التخربيق. هبط الدجاجة بحال هكا، هو يقول لي فيك العياقه انت، حق الله العظيم. قال لي بحال فيك العياقه، قال لي حتى الدورة الشرفيه ونشوف هاد العياقه واش تبقى عندك ولا لا. شدتني الخلعة. المهم جينا stationnement، انا كنعرف نسوق، جيت لل stationnement ديال اللور، دخلت الطوموبيل، امور مزيانه مقاده، حيت عارف راسي حاط رزقي، ماشي مخلص عليا با ولا شي واحد، حاط رزقي. يعني الا ما نجحت مصيبة كحله. وانا ما بقات لي غير مده، ما كدوزتو في الصيف، ما بقى لي دوزتو في شهر 7، وما يمكنش ليا وانا ساكن في مدينة واحدة اخرى نديبلاصا وخاصني نقلب فين نسكن والروينه وحيد بالك. يعني قلت هاد ربحه ولا ذبحه، خاصني ضروري نشدو. الحمد لله جات الدورة الشرفيه. دابا الورقة اللي كيعطوك بانك مفاليدي هذيك السوغان ومفاليدي شي، كيبقى لك الدورة الشرفيه. كيدير لك لتحت ديال الورقه، كيدير واحد ال signature صغيرة كيديروها، كيدير هذاك اللي كيعلمك السوغان، هذاك مول l'auto-école، كيدير واحد ال signature صغيرة وكيقول لك راه 300 درهم. الا عطيتيه 300 درهم كيدير هذيك ال signature الصغيره، ما عطيتيش ليه ما كيديرهاش. هو راه كود ما بينه وبين سميتو. بين هادشي كنقول في 2010، دابا ما عرفتش واش كاين ولا ما كاينش. كود ما بينه وبين داك l'animateur. كطلع كاين وراك جوج ديال الناس وانت وكاين حداك داك المهندس اللي غادي ي valider لك، وانت كتسوق، كطلع شاد داك الخلعه، حتى كدير داك البروتوكول ديال تقاد الكرسي ديالك، تقاد المرايات قدامه، وكدير ال ceinture ديالك وتقاد صافي، وكتشوف راسك واش عندك تقفقيفه. يلا دير première، وانت ما عارفش، تشوف في ال volant بحال هكا ودير première، زيد صافي، دير deuxième، دير هنا، دور من هنا، طلع من هنا، validé ت. هو يقول لي: كيفاش قضيتك انت؟ هو خاصني نفهم. قلت لي: شوف، بحال هكا قدام هاد الناس، قلت لي: شوف، راه الله اللي عالم. ما بغيتش نقول قدام عباد، قلت لي: راه الله اللي عالم. قال لي: صافي. هو يعطيني داك التساليت، هو يعطيني داك ال كاينين ولاد الناس، كاينين اللي كيشدو الرشوه، كاينين ولاد الناس. عطاني، اش كيقول لي، عطاني داك ال permis ديالي، قال لك: سير، عندك شهرين. فرحت، validé ت داك ال permis ديال شهرين. من بعد شهرين كتمشي تاخذ واحد بحال هاد الكارطه، بحال هاد الورقه، ولكن فيها غير عام ولا ما عرفت عامين، ومن بعد كيعطوك ديال 10 سنين. هذا هو ال permis المغربي. اراك ليا ال permis ديال الميريكان. هنا ال permis ديال الميريكان ما كاينش حاجة سميتها سير لي سميتو سير المدرسة ولا شي حاجه، ما كاينش هاد القضيه. في المغرب كيتقام عليك تقريبا شي 3000 و 3500 درهم، حيت كل مرة فاش كتمشي السوقان ولا شي حاجة خاصك تدور مع داك اللي كيعلمك السوقان، حيت ما كيتخلصوش مزيان. هنا في الميريكان ما كاينش هادشي كامل. هنا في الميريكان كتمشي كتاخد، كتكلف كلشي لراسك. كاينين مدارس، ولكن هنا كلشي لراسك. كتمشي تدبر على ال proof of address، العنوان، شي عنوان كتاخد ديال البنكه، وكتاخد شي حاجة وصلتك للدار، جوج ديال les preuves d'adresse، okay. خاصك شي وثيقة بحال ال green card، بحال شي وثيقة كتدل بانك مقيم هنايا قانوني. هاد الجوج اللي احتاجيت. ملي كتدخل الموقع ديالهم وكتاخد appointment، كتاخد rendez-vous بانك راه باغي تدفع ال dossier، فهمتيني؟ كتدخل كتدفع ال dossier. ملي كتدفع ال dossier كيحدوا لك، يقول لك امتى بغيتي دوز ال permis. ملي كيديروا دير permis كيعطوك واحد ال rendez-vous اخر ديال دوز فيه الامتحان. كاين وحدين اخرين ما عندهمش هذا ال système، كاين وحدين اخرين كيدوزو اونلاين. ما غاديش نهضروا في داك اونلاين حيت الاغلبية ما كي accepter وش عندهم. ملي كتجمع ال proof of address وكتجمع كلشي، كيجيوك appointment باش تدوز فيه الامتحان. كتمشي قدام هذاك اللي في البيرو ديالو: welcome welcome، رانا باغي ندوز ال permis. اياه، proof of address، كتعطيه واحد الورقة عمرتيها، كتعطيه ال green card ولا الجنسية ولا شي حاجه، كتعطيه هاد الورق كاملين، كتعطيهم ليه. ملي كتعطيهم ليه كيقول لك: غنشوف، ريح ليل، راه عندك الامتحان يسالي هذاك، راه عندك البيرو رقم 10 ولا 11 ولا شي حاجه، غتمشي دوز فيه الامتحان. على حسب الولايات، كاين الولايه. هادشي كامل، شوف، وهادشي كامل وكتخلص 10 دولار. اسمعني مزيان، كتخلص 10 دولار وعندك فيها ثلاثة المحاولات. ما نجحتيش فيها ثلاث المرات عاد كتولي تخلص 10 دولار مرة اخرى. كتاخذ appointment، كتاخذ موعد، كتجمع هاد الوريقات اللي خاصك تجمعهم، proof of address، ال green card، ال social، هذاك الشيء كامل كتجمعو، فهمتي؟ كتمشي لعند ال service des mails ديالهم هما، كتاخذ appointment، كتمشي عندهم. ملي كتمشي عندهم كياخذ عندك الوراق، validé، كلشي مزيان، كلشي مقاد، كلشي هو هذاك. ديما كتبقى تسمع هادي، اسمع، ديما ديما نبقى نسمعو هادي. هادشي حاجة بسيطة كتما غادا هكا. المهم كدي ليه الوراق عندك، كيشوف اش كيقول لي هذوك الوراق عندك. انت واخد appointment باش دوز الامتحان. شنو امتحان؟ فاش قبل ما ديرو راه كتدخل الانترنت، بغيت الكود ديال هذا. ماشي بحال المغرب 24 سلسلة وكل سلسلة فيها 40 سؤال. هنا عاطينك تقريبا واحد 120 حتى 140 سؤال اللي كاينين، خاصك تحفظهم، وعندك le choix ما بين العربيه، français، l'anglais، اللغة اللي بغيتي غدوز بها. انا دوزتو بالعربيه. على حسب الولايه، كاين الولاية اللي عندها 20 سؤال خاصك ت valider 14، وكاين شي ولاية عندها 40 سؤال خاصك ت valider 30، فاهمين؟ انا الولاية اللي دوزت فيها عندها 40 سؤال، خاصني ن valider 30. مشيت لعند كيقول لي الامتحان. نسدو الجاج باش تبقاش تسمع الصوت. قلت لك مشيت لعند كيقول لي service des mails ديالهم، عطيتها الوريقات وامور مزيانه. كتقول لك خاصك تخلص واحد سميتو شحال، 10 دولار، يعني 10 دولار وشي حاجة بال taxes بكل شيء ليه، امور مزيانه. كتقول لك تسنى البيرو فين غتمشي دوز فيه الامتحان، وانت راه déjà حافظ. علاش؟ ساهلين اسئله، فهمتي؟ 120 سؤال ساهلين، يعني الا دخلتي اليوتيوب ولا دخلتي شي حاجه، اسئلة ديال الولاية اللي فيها كيختلفوا ما بين الولاية والولايه، راه كيبقى قانون قانون. دخلت لعند، صافي مشيت للبيرو ديالي وبديت، كان عندك الوقت الكافي ديالك، كنتي غادي بهادي ونسبة الكحول كذا شحال خاصك، كت valider cocher، كت valider كت cocher. الا فتي 10 ديال الاغلاط automatiquement كيقول لك بانك راه ما نجحتيش. الا ما حدك انت كتنجح كتبان لك بان هذا راه صحيح، انا ضمنت واحد. شي سؤال ما فهمتيش ما عرفتيش كت skipper كدوزو، حيت خاف تغلط ال moral يطيح. وبقيت شنو كندير هنا؟ اللي ما كنفهموش كن skipper، وبقيت جبت هذيك 30. عا ملي كتجيب 30 automatiquement كيقول لك راك نجحتي، ما كتدخلش 31، 32، 33، ما كتدخلش فيها. صافي validé ت كيقول لي validé ت learning، يعني ديال الشفوي، بحال قلتي الشفوي، يعني ديال يعني ماشي الشفوي، يعني ديال الكتابي، validé تو، الامور مزيانه، كلشي مقاد. donc هنا خاصك تجي étape واحدة اخرى، كيعطوك شي permis بحال هذا، permis بحال هذا كيعطوك permis، ولكن كتبان لك هنا ما كتبانش لك ال driver license، كيكتب لك learning permit. راه عندي واحد كدوزتو في نيويورك، عندي كتبان لك ال learning permit، يعني هذاك الانسان اللي عنده هذا ال permis عنده الحق يسوق، ولكن حدا شي واحد باش يتعلم السوقان. علاش؟ ملي كت valider هذا خاصك عاوتاني تاخذ appointment واحدة اخرى باش يمشي لك دوز السوقان. شتي القالب كيف داير؟ كدوز الاولاني باش تمشي تدوز، كيقول لي باش كدوز الاولاني learning permit باش كدوز غير باش كتعلم السوقان. تعلمتي السوقان فين تقدر ديك الساعة تشري طوموبيلتك وتعلم في طوموبيلتك، ولكن خاص يكون حداك شي واحد جنبك، شي واحد يكون كيعرف يسوق، عنده permis تقريبا اكثر من عامين، يعني يكون شي واحد محترف كيعرف. انت يلا كتعلم وتعلق اللور في الطوموبيله ديالك واحد البلاكه مكتوبة فيها student driver student، يعني باش يردوا معاك البال وكتمشي تتعلم السوقان. ما كاينش ديك القضية ديال سير marche arrière stationner، داك الشيء ما عندهمش هذاك الشيء هنايا. ملي كتعلم السوقان ديالك، وهنا باش مزيان boîte à vitesses manuelle لا اوتوماتيك. هنا في المغرب manuelle كتعذبك في المغرب، ها première ها deuxième ها troisième، هذاك التخربيق كيعذب. هنا دير D ولا دير ال N ولا دير ال R ولا دير سميتو كتصافي. ما هنايا اوتوماتيك ساهله في السوقان، عندك accélérer و freiner، كاين شي حاجة اللي صعيبه. صافي ملي كتشوف راسك بانك تعلمتي السوقان خاصك تمشي تشد appointment باش تمشي دوز الامتحان. نهار الامتحان خاصك دي معاك هذاك الشخص ولا دي معاك شي واحد اللي عنده permis ديالو قديم معاك في الطريق. ملي كتوصل عندهم عاوتاني شنو كدير؟ كتعطيه هذاك ال learning permit، ولكن قبل من هذه كتمشي دوز واحد ال formation online. formation كدوزها اونلاين، يعني تقريبا ما بين 50 60 دولار، كدوزها اونلاين فيها واحد 5 السوايع كيبقى يوروك. انا سهله، الا ما عرفتيش ليها كتمشي لواحد شي مدرسه auto-école وكتعطيهم 60 دولار وكياخذوا لك appointment ديالها وكيقول لك انت راه عندك، كديرها بواحد l'application Zoom بحال يعني اونلاين. كتمشي كتبقى تشوف داك خونا في الله، حيت هما groupe، كتبقى تشوف فيه واحد 5 السوايع، كيبقى عليك bla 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 بالانجليزيه، كيبقى يبلابلي عليك. وفي الاخر ملي كت valider، ملي كملتي ديك 5 السوايع صافي كتمشي عاوتاني ترجع عندك المدرسة كتقول لهم بان راني validé ت، كيعطيوك واحد الورقة بان راك دوزتي واحد 5 السوايع ديال ال safety وديال القوانين وداك الشيء. ملي كتمشي نهار السوقان قلت لك معاك الدري، كدي معاك هذيك الورقة اللي عطاوك المدرسة وكدي معاك هاد learning permit وكدي معاك ال ID ديالك، يعني la carte nationale ولا شي حاجه، green card ولا شي حاجه. كتعطيه هادشي كامل، كيشوفو كي vérifier، هو انت كذا كذا كذا، كيشوف الورقة ديال الطوموبيله واش مخلص l'assurance، واش الاوراق ديالها، ويكون عندها frein à main هنا في يد، ما يكونش ما فيهاش frein à main، كاين اللي frein à main عنده في الجنب. المهم ما علينا، كتجي كتشد النوبة ديالك. كتركب في الطوموبيل ديالك بحال هكا، حتى كيجي كيطلع حداك، good morning، good morning، yeah. كتما غادي كدير الصمطه ديالك، عاوتاني نفس البروتوكول. كتما غادي، كيجيب لك واحد الدورة كيقول لك right، turn right، U-turn. داكشي ساهل ساهل. ما كنتيش عارف وكتلف كما درت انا في هذا الجنب، كتبت اليمين وكتبت اليسار، كتبتها ب l'anglais right، left، وكتبت هذا الشيء كامل كتبته انا في الطوموبيل باش نعرف. بعض المرات انا في واحد القضية خايب، كيقول لي شي واحد حتى في المغرب كيقول لي دور اليمين، كنتخربق، كنولي نقلب على اليمين ديالي عاد كندور ليه. تمينا غاديين، دوزنا الامور مزيانه، دور من هنا، دور من هنا، دور من هنا، دور من هنا. صافي، ملي كتمشي ما كتعرف راسك واش نجحتي ولا ما نجحتيش ولا حتى شي حاجه، حتى كدوز 24 ساعة عاد كتدخل واحد الموقع وكيطلع لك بانك واش validé ولا ما validé ش. وحتى ما كنتيش validé كيطلع لك الاخطاء ديالك اللي درتي، راه في هاد ال U-turn ما درتيهاش مزيان، راه هادي ما درتيهاش مزيان، كيطلع لك ال détail. الحمد لله validé تو، جبنا ال permis. كدوز 15 يوم، هاد learning permit كتولي تسوق به، يعني ديال سميتو كتسوق به. كدوز واحد ال 15 يوم كيجيك ال permis. هذا ماشي بحال تما في المغرب، خاصك تمشي لل service des mairies وتشد الصف، كيجيك للدار معزز مكرم. هذا جاني للدار معزز مكرم، ها هو فين هو عاوتاني، شي معزز مكرم جاني للدار. صافي، هذا هو ال plan ديالو. ونزيدك حاجه، قضية ال permis ديال المغرب، بغيتي تخرج فلوسك ولا بغيتي تدخل فلوسك ولا بغيتي تستعملو في البنكه ولا تستعملو في الطيارة ولا شي حاجه، ما يستعملوش لك. كيقول لك لا، هذا ماشي ID، هذه رخصه، ما يستعمل. مشيتي للبنكه قلت لهم انا باغي نخرج فلوسي وما عنديش la carte nationale وعندي غير ال permis، يقول لك لا لا اخو، خاص ال permis. ال permis ديال الميريكان نسافر به، نخرج به الفلوس، كيتسمى ال ID، ندير به اللي بغيت، اللي بغيت. نسوق به هنا في الميريكان، نسوق به في جميع الولايات، نسوق به في العالم، فين ما بغيت في العالم، ونسوق به في المغرب. مؤخرا فاش مشيت للمغرب كنت كنسوق به، واخا راه عندي ديال المغرب، فهمتي؟ donc الله يسر لاي واحد يجي يدوز ال permis ديال الميريكان، راه ساهل، كيحيد لك بزاف ديال المشاكل وعنده قيمه. مشيت لفرنسا ولا مشيت لاسبانيا ولا مشي حاجه، ما كنتخربقش وما بقاش نسول واش يسوق بهذا ونسوق بهذا. هذا كتسوق به اللي بغيتي. كاينين شي ناس بعدين اخرين كيدير لك ال permis international في المغرب، راه تجيبيه هنا ما يخدمش لك، واخا ديرو international ما يخدمش لك. خاصك ضروري شي permis international، غادي يقدر كاين اللي يشد معاك الزكار، كاين اللي ما يشدش معاك الزكار، ولكن الاغلبية هنا ما كيشدوش الزكار، فهمتي؟ ملي كتقول لي international ما يزكار، غير كنهضروا قانونيا بان راه ما خدامش. المهم اخوان، هنا فين غيسالي هاد ال vlog ولا هاد المعرفة اللي حاولت ما يمكن نعطيكم الفرق ما بين ال permis مغربي وال permis امريكاني. ايوا يلا، تهلاو في راسكم، bye bye.